OK، très bien. Donc في les vidéos اللي تعداو شفنا الطريقة الاولى اللي هي شنية؟ ال reactive forms، باش نتعاملوا مع ال form في ال React. OK، باش نشوفوا بالطبيعة الطريقة الثانية اللي هي template driven forms، وقلنا راهي هذه الطريقة الثانية اللي تخلينا نتعاملوا différemment مع les forms في ال Angular. OK، باهي، باش نشوفوا كالعاده، نرجعوا للخدمة نتاعنا. OK، donc هذه الخدمة بشنو؟ بال reactive form. OK، شنو باش نعملوا احنا réellement؟ باش نصنعوا component جديد، donc cmd. OK، donc page جديدة باش نسميوها register. Donc لهنا ng generate component. OK، باش نصنع component جديد. OK، اسم ال component نتاعنا هو شنو؟ هو register. OK، وين موجود ال register؟ OK، في ال liste des pages. OK، donc pages، في ال pages عندنا ال register نتاعنا، وال register هذا bien sûr فيه form تاع register، وباش نخدموه بالطريقة الثانية اللي هي template driven forms. OK، استنى شوية لين تتصنع ال page والا ال component نتاعنا. OK، très bien. باهي، نمشيو لل register نتاعنا. OK، component هذاك register. باهي، لنا باش نعيطو لل nav bar كالعاده، /navbar. OK، لنا OK ال form نتاعنا تنرجعولو. OK، باهي، باش نمشيو لل app routing، باش نعملو route جديد زاد لل register، فنكوبيو نتاع ال login هذه، control C، control V، لنا register. OK، وال component نتاعنا هو register component اللي احنا صنعناه تو. به، نرجع لهنا l'application نتاعنا. OK، tout simplement نجيو لنا نكتبو /register، voilà، وهزنا لل page register اللي هي bien sûr تو ما كتبنا فيها شيء. OK، très bien. نسكروا ال app routing، نسكروا ال login، نسكروا login CSS. OK، نسكروا كل شيء. OK، close all. به، باش نرجعوا باش نحلوا لهنا ال HTML نتاع ال component register ولنا ال TS نتاع ال component register. به، نرجع لل HTML لهنا. Donc كنا باش نخدموا ال form، donc عندنا form. OK، ونحطوا bien sûr les inputs نتاعنا، par exemple هذا ال input الاول. به، باش نحطوهم في div. OK، كيما عملنا مع les inputs الاخرين. OK، ال input هذا donc placeholder first name. OK، به، control C، هذا last name. OK، هذا par exemple كوبيو مرة اخرى، control C، control V، هذا ايميل وهذه password. OK، وعندنا ال bouton تاع ال submit، ال bouton submit ولا create account. OK، وهذا ال form متاعنا. به، لان عندي password ولان عندي email. Très bien. OK، نرجعو، voilà، وهذا ال form متاعنا. به، شنو باش نعمل؟ باش نمشي نكوبي من ال login، باش نكوبي CSS نتاع ال login لنا، control C، نهزهم لل register، control V. Très bien، voilà، هذوما les inputs نتاعنا. OK، first name، last name، لنا ال email. OK، ولنا عندي شنو؟ ال password، اللي هما les champs نتاعنا. باهي، donc انا شنو باش نخدمو؟ باش نخدمو بالطريقة الثانية اللي هي template driven form. باهي، في ال template driven form شنو نعمل لهنا؟ نجي لهنا، اول حاجة باش نعملها هي شنو؟ Donc باش نعطي اسم لشنو؟ لل form نتاعي. OK، donc باش نعطي اسم، احنا في ال reactive form نكتبوا form group ونعطيو الاسم. لا، لهنا في ال driven معناها في ال template driven form نعملوا dièse. OK، نكتبوا شنو اسم ال form نتاعنا، par exemple register form، bien sûr حاجة significative. OK، ونجيو لهنا ونكتبوا ng form. OK، باهي. قبل ما نكتبوا ng form، باش نعملوا حاجة. باش نجيو لهنا ونكتبوا قبل ما نتعداو ونشوفوا ال coding نتاع ال template driven forms، باش نقول لكم اللي هذه basée على شنو؟ basée على directive، okay؟ ال directive اللي احنا شفناهم، اللي هما شنو ما directive؟ ng if، ng for، ng switch، ng style. donc هذوما ال directive اللي شفناهم déjà module قبل قريناه في ال cours هذا. لكن لهنا ال template driven form basée على ال directive اللي هما باش نشوفوهم، و parmi les directives هذوما ال ng form اللي déjà شفناها قبل، okay؟ به، ال ng form هذه هي directive ليش؟ ل les forms باش نجمو نخدمو بهم في وسط ال Angular، okay؟ donc très bien. donc لهنا في ال template driven form، باش نسموا ال form نتاعنا لازمنا ال ng form هذا، ال directive هذا، okay؟ به، très bien. من بعد لهنا شنو باش نعمل؟ باش نعمل ng submit، دي ال parenthèse، ng submit، okay؟ ولنا نعملوا égal، و bien sûr كيما عملنا في ال login باش نحطوا ال fonction اللي هي شنو هي؟ register user. به، ولنا شنو باش نحطوا؟ Réellement في ال reactive forms ما نحطوا شيء لهنا في ال entre parenthèses، ما نحطوا حتى شيء، okay؟ لكن لهنا في ال template driven forms فنحن مطالبين انه شنو نعدوا comme paramètre في وسط ال fonction اللي باش تعمل لنا ال submit؟ لازمنا نعدوا اسم ال forms هذا اللي اسمه، اسم ال form نتاعنا اللي هو اسمه register form. donc copie الاسم هذا، contrôle C، ونحطه هنا، okay؟ واضح؟ donc هذه كيفاش نخدموا بال template driven form. donc باش نسميو ال form نتاعنا بال dièse ومن بعد نحطوا اسم ال form ونقولوا راهو égal ng form، okay؟ ال ng minuscule وال form ال F majuscule، okay؟ ولاصقه في بعضها. donc directive ng form، okay؟ لان ال ng submit، كي نسبميتي انا ال form نتاعي شنو باش يصير؟ باش تخدم fonction اسمها register user. Bien sûr تو ما صنعناهاش ال fonction هذيا، باش تاخذ comme paramètre ال register form اللي هو ال formulaire نتاعنا، okay؟ باه، نجي لنا وباش نصنع bien sûr ال fonction register لهنا user. نمشي لهنا لل TS، okay؟ باش نجي لهنا باش نقول له fonction تاعي اللي هي register user. به، لهنا register user هذيك شنو باش تاخذ comme paramètre؟ قلنا نرجع لهنا لل HTML. Donc باش تاخذ comme paramètre هذا اللي هو شنو؟ اللي هو register form هذا اللي هو نفسه ال formulaire بتاعنا. شنو ال type نتاعو؟ ng form. فكي نرجع لهنا انا لازمني نحط variable لهنا، شنو اسمه؟ اسمه register form، وال type نتاعو deux points. شنو ال type نتاعو؟ ال type نتاعو كما قلنا ng form، okay؟ Bien sûr لهنا باش يمبورتي ال ng form هذيا من ال Angular forms، okay؟ باهي، ولهنا ال ng form هذه نرجع bien sûr لهنا l'application نتاعنا، هكا ما عندي حتى مشكله. ننسبكتي ونشوف ال console، okay؟ عندي مشاكل في ال console، okay؟ ما عندي حتى شيء، okay؟ اذا en cas où جاتني ال erreur اللي هي ng form ماهيش معروفه ولا عندي غلطه على ال ng form، مش لازمني نعمل؟ لازمني نرجع لل app module. لهنا déjà احنا عملناها l'étape هذيا، okay؟ اللي هي شنية؟ نمشي نمبورتي شنية؟ كما امبورتيت reactive forms module، لازمني نمبورتي ال forms module هذا اللي هو في وسطه هو فما ال ng form، okay؟ هكا امبورتيتو انا déjà امبورتيناه في exemple قبل، okay؟ ال forms module هذا اللي هو منين جبناه؟ جبناه من ال Angular forms، okay؟ باش ما تخرج لناش الغلطه نتاع ال ng form راهي مش معروفه ولا حاجه، okay؟ باهي، donc اول حاجه شنو؟ نمبورتي ال forms module، okay؟ ومن بعد نخدم بال ng form ونخدم بال template driven forms، okay؟ Très bien. به، شنو باش نعملوا احنا؟ باش نرجعوا توا نسكروا هذه ال app، نرجعوا لل TS، okay؟ باش نجي لهنا، شنو باش نقول له؟ باش نقول له console.log كما عملنا مع ال login، form submitted. نشوف، okay؟ نرجع لهنا. به، très bien. نجي لهنا ونعمل create account، وهكا كلمة form submitted. به، اذا كان نحب ال données انا هذوك اللي كتبتهم في les inputs نتاعي كما عملنا مع ال login، donc نعملو شنو قلنا نعملو؟ نعملو المرة هذه register form اللي هو هذا، okay؟ ونشوفوا الساعة، اجا نشوفوا register form هذاك شنو في وسطه. به، نجيو لهنا، okay؟ نكتبوا حاجات لهنا في ال first name، في الايميل، لا هو ال mot de passe كيف كيف، ونعملو create ونشوف. به، هذا ال form submitted ال message، وهذا ال ng form هذاك شنو في وسطه؟ به، في وسطه شنو فما؟ فما كلمة form، okay؟ شنو فيها ال form؟ فيها controls، error، status، status change، touched، value. Donc presque كيما الاخر. كيما شنو؟ كيما ال form group، okay. هكا presque فيها نفس الحاجات اللي في ال form group، okay. لكن المرة هذه وين موجودين؟ موجودين في وسط ال form، okay. وفما زاد ng submit هكا، okay. فما لنا submitted، okay، variable، okay. فما حاجات اخرين اللي هما ng context، directives، on destroy callback، et cetera، حاجات اخرين، okay. باهي، اللي يهمنا احنا شنو هما؟ les valeurs. les valeurs هذوكم اللي هما normalement وين نلقاوهم؟ اذا كان كيما ال forms نلقاوهم في شنو؟ في ال values. هذه هي ال values اللي حاجتنا بها احنا واللي خدمنا بها في ال form group، okay. باهي، لكن ال values هذه ما فيها شيء. علاش؟ خاطر tout simplement مش عارف les champs هذو، okay. كيفاش باش يعرفهم les champs هذوما؟ ولا كيفاش انا نعمل identification ل les champs هذوكم؟ خاطر كان نرجع لهنا ال TS، احنا ما صنعناش ال form، مش كيما ال login. في ال login كان نرجع لهنا، okay، هكا صنعنا ال form وحطينا les champs. par contre لهنا في ال register ما صنعناش ال form، okay، juste قلنا له راهو form، ال type نتاعو ng form. فكيفاش باش يعرف هو les champs نتاعو انا وشنو اساميهم les champs؟ نرجعوا لهنا. اول حاجة شنية؟ نرجع لهنا، لازمني لهنا شنو نكتب؟ نكتب ng model، okay، هذيك الاولى، ونحط ال name نتاعي. ال name اللي هو شنو؟ par exemple هذا first name، okay. نكوبي هذا، contrôle C، نحطه لهنا. حاصل كل ما عندي input نحط فيه ng model ونحط فيه name. bien sûr les names هذوما لازم يكونوا différents، okay. لنا last name، okay، لنا ايميل، ولنا شنيا؟ password، okay. به، ال ng model ال rôle نتاعها هذه اني تعمل identification ل les champs هذوما و les valeurs نتاعهم. donc لهنا تعطيني ال two way، ال concept نتاع ال two way binding، okay. هذاك علاش قلنا راهو ال template driven form هذه basée على ال directive اللي هما ng form، ng model، و basée على حاجة اخرى اللي هي شنو؟ ال two way binding اللي déjà فسرناها قبل. وقلنا ال two way binding هو انه نربط ال données في وسط ال HTML مع شنو؟ مع des variables في وسط شنو؟ في وسط ال TS نتاعنا والا ال component file، okay، très bien. donc لهنا ال directive اللي حكينا عليهم هما ال ng form، ال ng model. لهنا عطيت name الكل شنو؟ الكل champ parmi les champs نتاعي. bien sûr ال ng model هذه ال ng majuscule m، ng minuscule، m majuscule، وبقيت bien sûr juste ال m لهنا majuscule، okay. نفس الشيء لهنا. donc هذا ال directive اللي هو ng model. bien sûr لهنا مع ال ng model لازمني شنو؟ لازمني ال name باش نعرف كل champ شنو اسم، okay. نرجع لهنا، عاود نعمل refresh ونشوف les données توا كيفاش. donc نرجع لهنا، نعمل هكايا، okay، نعمل create، نمشي توا نحل ال form ونمشي لل form، okay، نكليكي لنا ونلقى في ال value هاك ولد فما email، first name، last name، password. منين جابهم هذا؟ email، first name، last name، password هما ال name نتاعنا لهنا اللي هما هذا وهذا وهذا وهذا، okay. متفاهمين؟ donc هذوكم les champs نتاعنا عرفهم بال name نتاعو. لكن لهنا ال name وحدها ما تكفيش، لازمك تعطيه معاها ال ng model، okay. فتوا باش ناخذهم les ال valeur ات هذوكم شنو نعمل؟ نرجع لهنا، نجي لنا donc register form dot شنيا؟ form، okay، dot value هكا ولا؟ نرجع لهنا، donc نعاود نحط données هكايا، okay، نعمل create، voilà، form submitted. وهذوما les données نتاعنا اللي هما شنو؟ email، first name، last name، password، okay. donc كيفاش نعاود نكسيدي لهم؟ نكسيدي لهم register form، موجودين في وسط حاجة اسمها form dot value، okay، très bien.